السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة موندمينا. كنقول لكم شكرا على حسن المتابعة ومرحبا بكم مرة أخرى وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غريبة ديال دواز أتاي اللي أنا وجدتها للعيد ديال رمضان، ولكن ما كتبش باش نحطها في رمضان. لضيق الوقت أنا سجلتها وما حطيتهاش. اليوم غادي نتقاسم معكم الطريقة والمقادير، بقاو معايا. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا 6 ديال الكؤوس ديال العنبة ديال فرينة. عندي واحد الساشي ديال 8 غرام ديال خميرة ديال الحلوى. عندي هنايا حامضة مبشورة. عندي كاس ونص او كاس وربع ديال الحبيبات السنيده، دائما نقصوا ولا كاس ونص ولا كاس وربع. عندي 2 بيضات على حراره المطبخ. عندي هنا الحامضه نص حامضه معصوره. عندي هنايا 4 ديال المعالق كبار ديال الزبده اللي على حراره المطبخ، وممكن لهاد الغريبه هادي تضيفوا نص كاس ديال زيت المائده. المهم انا ما غاديش نضيفو، لكم الاختيار. هنايا غادي ناخذ واحد البول ونوضع فيه الزبده ديالي كما شفتوا، ونزيد عليه البيض والحبيبات ديال السنيده، وغادي نخفق الكل مزيان حتى يولي ليا على شكل بوماد، حتى يختفي تماما هذوك الحبيبات ديال الزبده، يعني تولي ليا بحال شي كريمه. ممكن تخدموا الفاتور اللي ما عندوش الصبر، صراحه اللي ما عندوش الصبر يبقى يخدم يدي من الاحسن الفاتور ولا يديكم، مهم لكم اختيار. هنا درت واحد القريصه ديال الملح. هنايا ضفت هذيك نص حامضه او حامضه مبشوره. المهم كما كتعرفوا انا الحامض راه شي حاجه ما كنتفارقوش، ما نكرهش كلشي ندير فيه صراحه الحامض صراحه. هنايا خديت واحد النكهه اللي عندي حتى هي ديال الحامض بالنسبه للتلوين، باش تلون ليا داك شويه داك اللون، تعطي ليا شويه مغاير. هنا غادي نقول لكم الدقيق تقريبا شحال غادي ياخذ ليا هذا الخليط. يعني انا عابره 6 ديال الكؤوس، ولكن غادي ندير شويه بشويه، وغادي نقول لكم شحال هزت ليا من بعد. كما كتشوفوا بالنسبه لهاد غريبه هادي خاصها تبقى تلتصق معكم واحد شويه باش تجي خفيفه. كما كتشوفوا انا هنا تقريبا راني الفرينه ما غاديش نديرها كامله لان الخليط كيبان لي راه تجمع معايا. دائما خليوها شويه تلتصق. هنا خديت واحد الاناء ودرت فيه السكر كلاصي، وضعت حدايا شويه ديال الماء الزهر باش نستعن باش ما تلتصقش معايا. انا شفت راسي راه فوت شويه ديال صراحه ديال الفرينه، شويه ديال الضغوطات. ملي كان صراحه رمضان كان واحد شويه ديال الضغوطات، وانا باغا نوجد الحلوى وباغا ندير بزاف ديال الحاجات. المهم نتوما تخلوها شويه تلتصق على يعني قل من هكا، يعني شويه تخلوها خفيفه. بغيت نقول الخليط يبقى خفيف. غادي نستعن دائما بالماء الزهر وندوز في السكر كلاصي، ونحط في لاطه ديال الفرن اللي مفروشه بكارطه ديال الفرن. غادي تاخذوا واحد تقدر اي حاجه باش دير واحد الثقب الوسط، وغادي نستمر حتى نكور الغريبه ديالي كامله. بالنسبه لهاد الغريبه هذه اقتصاديه لدواز اتاي، هي صراحه كتجي لذيذه بداك النكهه ديال الحامض. يعني بالنسبه تقدري تصايبيها وتحطيها في دارك، يعني هي من بعد كتكون في الاول مني كتخرج من الفران كتكون واحد شويه كتبقى شويه قاصحه، ولكن من بعد كترطب. دائما اللي باغي يدير بالنسبه
لزيت المائده يضيف حتى نص كاس ديال زيت المائده. المهم انا مجرباها بجوج طرق، انا درتها بالزيت المائده ودابا درت غير الزبده. بالنسبه كيفاش غادي طهيو هاد غريبه هادي، غادي تشعلوا الفران من التحت وغتخليوها حتى تفرقع، وعاد غتشعلوه من الفوق، يعني ما تخليوهاش تحمر، يعني ما تفوتوش ليها في الطياب. كما قلت لكم انا فوت ليها الطياب، واخا كنوصيكم لحقاش قلت لكم راه كان واحد شويه ديال الضغط، كان قابل هادي وهادي، باغا ندير الحلوى وباغا ندير الشغال وباغا ندير. هنايا عندي الكونفيتير ديال المشماش، يعني المربى، وضفت ليه واحد المعلقه ديال الحامض. غنزيد هنا واحد شويه ديال الكليكوز باش هذاك الخليط يشد ليا اللي غادي ندير الوسط. كما قلت لكم الفران دائما يكون مهيل، يعني درجة الحرارة تكون مهيلة من التحت وحتى تفرقع معكم، عاد تشعلوا من الفوق وما تخليوهاش تتحمر. واخا انا راه شويه تحمرت ليا، ولكن انا كنقول لكم ما تخليوهاش تحمر، يعني خصها تبقى بيضه. هنايا غادي نوضع هذاك الكوفيتير في الغريبه ديالي. المهم راه خرجت ليا تبارك الله شي 50 حبه تقريبا خرجت ليا، واخا المقادير راها بسيطه، خرجت لي شي 50 حبه. كما كتشوفوا. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي ما شاركتش معكم من قبل، يلا شاركته معكم، وكنتمنى اللي اول مره كيشاهد هذا الفيديو هذا ما ينساش دير لايك واشتراك باش يوصلوا كل جديد ويوصلكم الجديد ديالي. وما تنساوش تشجعونا وديروا بارطاج مع الاهل والاصدقاء باش نستمروا، والى فيديو قادم ان شاء الله.